السلام عليكم بناتي، كي دايرين؟ عواشركم مباركات، كونوا فرحانين باش بغيتو عبد الله. اليوم انا كنت قاعدة بنتي كنقرد في ديك البقوله للغدا وانا نتفكركم، قلت علاش ما نشاركهاش مع المشاهدين ديالي ومع المتبعين ديالي. والبقوله هذا وقتها ديال البرد بناتي، اقتصاديه، ما فيتاش 10 دراهم اقصى درجه بالرخص. اللي كتقول 10 دراهم ما دير، هي غدير ليا جميلة تبارك الله ديال البقوله. ها هي تشوفي، كنت كنقرد فيها وانا حبس. انا قردت دابا الربيع والبقوله راها قردتها في البرمة، والثومه ها انا بديت كنقرد فيها، هي كنحيد ليها الجلوف باش حتى هي نقردها معاها. نتوما موالين الخير. هنا تبارك الله في هاد الجميلة شحال من قبطه؟ اختي فيها ثلاثة القبار. فيها ثلاثة القبطات. إيه. والربيع قبطه ديال الربيع، قبيطه هذيك ياك؟ ديال الربيع، قزبر ومعدنوس قبيطه. هاد الطريقة البنات اللي تعطيكم البقوله، كونوا اكيدين تدخلوا عندها ال commentaire وغادي تشكروها عليها، لحقاش خفه زربان كتوجد، ما كتبخريها ما كديري ليها حتى حاجة. نتوما تبعوها في البرمة بنيت. تبعوها غير الطريقة وغادي تشوفوا انها كتوجد في رمشه العين. وحاجه الاهم انها كتجي بنينه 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 البنات. كما قالت لكم هنا هاد الجميلة قردات فيها البقوله. ثلاثة القبيطات ديال كتقطعوا عادي، ها نتوما تقاطع عاديين البنات، عاديين كتقطعوهم بالموس. وقزبر ومعدنوس. وقبيطه ديال قزبر ومعدنوس. والثومه واحد الضرس راها باقا تتنقي. ها هي باقي راس ديال الثومه كنقي فيه. راس ديال الثومه كله غادي تنقية. وزويتها بلديه، ثومه مالي الخير. حتى تحطي لهم دابا نقي البصل الثومه باش ديري لهم دقه دقه، حيت كاين اللي ما عرفاش تصايب البقوله. اي كاين بزاف. كاين البنات اللي يلاه مزوجين تيكونوا ما عارفينش، هما اللي مزوجين تبارك الله راه عارفين. بحالي عارفين. ولكن كاين اللي يبغي يزيد يستافد. كاين اللي يبغي يستافد. كل واحد كيبقى في الطريقة ديالو البنات. نتوما نعرف منكم وانتوما تعرفوا مني. علاش بناتي حنا عا خواتات وبنياتي نتوما ووليداتي، وخصني نوريكم الحاجة الزوينة. هذه بنياتي راه كتليق الفقر الدم في هذا البرد، راها فيها شي قوة الله اللي عالم. ملي كتاكلي كتبات سخونة بحال اللي تقولي مع البرد دابا تبارك الله، ما عرفتش من حاجة سخونة شربتي. البقوله بالثومه والقزبر ومعدنوس والكمون. نتوما راه حاطه لكم داكشي انا غادا نوريكم كما هو البنات، بلا زواق بلا حتى حاجة. والو بناتي كما هو راه كتشوفي على طبيعته. على طبيعته راه تتنقى. ملي تنقي الثومه غنبداو معكم المقادير. ها نتوما وليداتي بنياتي، ها هي الوصفة، ها المقادير كلشي حاطاه لكم. انا كلشي المقادير وليداتي حاطاها لكم. يلا بداي معاهم المقادير. ها انت ثلاثة القبطات مقردين ديال البقوله. تحك عليهم الثومه، هذاك الضرس ديال الثومه كامل. يلا حكي. هذا القزبر معدنوس هو اللي ونحطوه. هو اللي هو القزبر قبيطه. معدنوس قبطه تبارك الله ما شاء الله. وعاد الثومه غتقرب ثاني تزاد، وعاد الاقامة كلها غتشوفوها على عينيكم. يلا حكي الثومه. وهذا الشيء اللي كاين وليداتي. ها انتم، ها الثومه كنحكها لكم. اللي عنده الوليدات كاين اللي ما كتبغيهاش تبان ليهم كيحكوا الناس كيقردوا، انا مبغيتش نقردها. كاين اللي عنده الوليدات بحال دابا انا ما تنبغيهاش مقرده، ما تدوش ليا. ما تدوش ليا لما حكيتيها لما كانت محكوكه. وحساك الوليدات الصغار، خصكم وليداتي. هيا حكات دابا الثومه. انا حكيت الثومه بناتي اولادي. ها الثومه تحكت على قوة الله اكبر، على قوة الله اكبر، ما فيها كتوم. يلا ديري عذريه انت وليداتي. ها الكمون وليداتي، ها هو ها الكمون، كلشي على الكمون. جوج معالق البنات، جوج معالق ديال الكمون. ها هو تيعطي البنه البنات وليداتي. ها الفلفله غبرة هي التحميره، واللي بغى الحار كيدير الحار، هي سرها الحار، ولكن اللي ما ياكلش الحار ما يديروش. بزيره بناتي ها هي، اللي ما كيبغيش الحار ما يقويش، دير غير شوية. ها انتم ها البزار، ما بغيتش نقوي انا على ود اللي ما يبغيش. ملحة والملحه بناتي، ملحة يديروا غير عينيهم. حيت لاش كتجي ندير الحامض مصير. مصيره بناتي، ما تقويش الملح باش ما تجيكمش مالحة. ها انتم حتى البقوله دغيا كتشد فيها الملح. راه نص حامضه والحامضه والنيات، نص حامضه مصيره في ثلاثة القبطات البنات. اللي بغى يدير قل يدير قل. ها هو الحامض شفتوه. الطريقة البنات ساهله، اللي بغى يحكو يحكو، اللي بغى يقردو حنا كنبغيو ندغوه مع البقوله كيجينا زوين هكا. وكاين اللي كيحكو ثاني، يحكو ثاني مزيان. هذه نص حامضه مصيره. هي نص حامضه مصيره، حيدوا لي ديك الزريعه ديالها صافي وتقرد. والطريقة البنات راه رائعة تجي. وما تقنعوش. حتى الماء البنات راه ما فايتش كاس، ها هو حاطه لكم ديال قياس العنبه. حوامضه مرقده على نص حامضه ما تقووش، وهو كاس ديال العنبه. حطي الكاميرا يشوف. كاس ديال العنبه وزويته، زويته بلديه راه مغنية على التاريخ، كلشي الناس كيعرفها. ها هو زيت الزيتون. شحال زيت الزيتون؟ لا دير واحد نص كاس، نص كاس البنات، نص كاس ديال زيت الزيتون. غتردوها دابا نيشان البوطه مهيله مهيله دمعه البنات. ومنتو بصحتكم. شحال ديال الوقت باش؟ ساعة الا ربع، ساعة الا ربع كتوجد، غطيها ولكن ما تعرفش وتسنى ما تغسلي البوطه وخليها طيب، عملي تحسي بها الشربات 45 دقيقة البنات. اييه طلعوا عليها، كتبقاو تحركوا شوية بشوية، راه سخونة ومزيانه الفقر. ها هي ملي تجي وتسناو ان شاء الله الشكل النهائي باش تشوفوا. دابا ديروا في البوطه، غتحطها راه ما كتقليها ما حتى شي حاجة، كتردها نيشان على البوطه وما تعريهاش. كديرها البوطه دمعه وكتحسبوا لها 45 دقيقة، جهد ديالها 3 القبطات. وها نتوما معنا تتوجد دابا دايرة هي في البرمة، في البرمة، في الطنجره. وقولي ليهم اللي بغاها في الكوكوط سريعة راه ربع ساعة كتوجد دغيا. اللي كيكون مزروب سد عليها في الكوكوط ربع ساعة كتوجد صافي، وحيدوا الصفاره وخلوها تبرد، عاد حلو عليها. واللي بغاها على مهل بحالها هي دابا الوالدة حاطاها في الكاميله راه 45 دقيقة صافي. عطيناكم دابا جوج طرق. هيا وليداتو بالصحة والراحة. دابا انا شعلت عليها، شعلات العافية عليها البنات، راه كي كتشوفوا. وبصحتي وصحتكم، وتسناو الشكل النهائي، وتسناو الشكل النهائي ان شاء الله. غادي نحطوه وغادي نوريوه لكم. ايوا غطيه، فين هي القفاله ديالها؟ كلشي اختي دايرينو لكم طابعي قدام على عينيكم باش صحتكم وصحتي يا ربي، امين. يلا سديها صافي، ها هي واجدة وتخليوها طيب. هانتوما بناتي يا ولادي، ها عشيوتنا طابت، نتوما مولين الخير، بقلت كلوفه وبقوله غزاله جات، والبنه واللذه وما تسخيش حيديها، وكترقدي سخونة وترقدي فرحانة وسعدانه تي وليداتك وعائلتك وكل شيء. قلت كلوفه ما فاتش 1000 فرنك. وشوفوا تبارك الله على بنه وعلى لذة، فهمتوا ولا لا؟ شوفوا تبارك الله بالزيتون نبدا وبالحامض مرقد وبالحامض خضار، وتبارك الله جات ما شهيتها لكم. طريقه رائعة البنات، وراه عندكم الخير في ديوركم وانتم موالين الخير. حنا عا كنبغيو بنيتي نشاركوا معكم الحاجة الزوينة باش نتوما تفادوا حنا نتفاداو، حنا كنتفاداو نتوما تنفعكم. وبقلت كلوفه ما غتخسري لا 400 لا 600 لا 1000 ريال، 1000 فرنك. كل نهار ورزقو، وكل نهار ورزقو. هذه راه الغدا كتغداي بها، تزيدي اش سوا غدا سوا عشا، عشا ولا غدا، زيدي عليها شليضات صافي في الغدا، وهانتي مغديه ولا معشيه، وبالصحه والرايحه. وتابعوني يا بنياتي وديروا لي متابعه، الله يرضي عليكم، واللايكات، ورانا كنبغيكم، والحاجة الزوينة كنوريها لكم، والحاجة الرخيصة كنوريها لكم، حيت دابا وليتو عائلتي ما بقيتوش برانيين. وبصحتكم وصحتي.